دوك نجي. وينك رايح؟ ندير فيديو. عطيني ن accélérer يا حم بابا. راني نفيلمي ها. لا sérieux. والله ستومو بلي بغي ي accélérer. سامحونا. هابط خير. يا خو. وشنو؟ BM باينة بصح يحبوا شوية مرسيدس. نطلعوا. هابط شباب. الله يبارك. السلام عليكم، واش راكم شوية؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم واش جبت لكم؟ GLE 63 S 2017. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. ال coupé هذايا ما شاء الله شريك، volant carbone. هذا بعثه لنا صاحبنا، بعثه لنا صاحبنا، درنا له كريستيانو الله يبارك، درنا له les descentes ودرنا له décata. هذا ما فيهش FAP، باش على بالكم هذا ما فيهش FAP. درنا له les décatas ونحينا له VMAX ونحينا له تانيك ال cold start. تما كي نوضو صباح ربي ويكون بارد ما ينوضش م accélérer، هذيك 20 secondes ولا 30 secondes ينوض direct normal، ال tours minute هابط كدا. واش معناتها كي désactiver ال cold start؟ شوف la température تاع الزيت شحال راهي، 32 تاع liquide refroidissement 38 تاع la boîte 33. شوف كي نوضو tours minute تاعو كيفاش يريح ما يطلعش. شوف شفت هادي هي cold start off. وهدايا GLE 63 ما فيهش les clapets l'arrière، ماشي كيما ال nouveau. ال nouveau هادوك اللي يجو فيهم les clapets. هدايا فيه ال mode كيما دوكا راهو sport plus، فيه ال mode individuel، confort، sport، sport plus و sol glissant. ما كيكون في الثلج ولا ي régler روحو. Bon حنا في الجزائر ما تحقش هذيك تاع sol glissant، حنا في الجزائر تحق confort individuel ت régler ها كيما تحب و sport plus. يجي نهضروا على ال motorisation ليك l'essence، راح نعمروا له direct l'essence من بعد نديروا له présentation. هيا قلت لكم هذايا يجي V8 biturbo، فيه اثنين من توربوات الله يبارك، ويجي en V، تسمى يجي هكا V 4 ومن 4 الله يبارك. Les turbos، les décatas ما شاء الله. شحال ي développer ال V8 هذا؟ شحال ي développer؟ قال لك ال V8 هذا هادي يعودوا دائما désactiver و. ال V8 هذا ي développer 585 عود، 585 chevaux ما شاء الله. Boîte فيها 7 rapports، فيها 4 7 7 rapports، وتقدر ديرها هنايا manuel. تما كي تعبز هكا كيما دوكا في ال manuel انت تجوز. حنا دوكا رجعوها auto، parce que راهي في ال confort. شوف هاي six، دوكا كنزيد ت accélérer شوية، اصبر تو نطلعوا على شوية ريجيم شوية ريجيم شوية ريجيم شوية ريجيم، راح بتجوز sept. هاي لك هاي جوزت septième vitesse، بسم الله ما شاء الله. 4matique تسمى يجبد بربعه، مرسيدس يعيطولو 4matique système تاعهم، quattro تاع اودي، 4Motion تاع فياجي. اخوتي واش راكو حابين نقول لكم، ما واعر هنا ال mode هدايا باش تشوف لهنا، هناك تشوف هادي تاع l'accélération، كي ت accélérer تقول لك شحال راك م accéléré. هنا تاع ال frein، ولا هنايا شحال راهو، تما est-ce que طالع ولا في الوسط ولا هابط. كيما دوكا راهو في ال moyen، ما هو طالع ما هو هابط. ولا هنايا عندك les quatre amortisseurs تاعو يوري لك شكون اللي يخدم وكاع. لهنا عندك l'angle de braquage تاعك كي تبراكي. bon ما نسيش نبراكي parce que نجيبها لهنايا، mais كي تبراكي ها صبرتو عليك، même تبراكي شوية يخرج لك ها moins deux، ها كيف. المهم الحرب الروس، شت الروس، شت هذوك les vidéos اللي ما تشوفهم في الروس، هذا هو. intérieur واعر، carbone، finition بال carbone، فيه la sono من كربون. بسم الله ما شاء الله. les sièges منا électriques، mémoire، ما عندكش تهدر فيه. لهنا عندك ال bouton تاع la malle، ولا هنا عندك ال bouton تاع la boule d'attelage. Les palettes en carbone. صبرتو نبدلو ال mode، نديرو ال mode sport. اسمعوا اسمعوا، شو كي dégradé، شافه وحده. هاي وحده وحده، لا يا اسمع، تحب حتى انا نديغرادي. OK هاي بارك شريك ما شاء الله. صبرتو déjà هو ما فيهش l'essence، صبر نروحو في ال confort كي نعمرو له l'essence ومن بعد ساهل. يو ما تقوليش ال pompe à essence هي معمره، تسمى اليوم ما كاش كاع ندخلو من الخرجه. عجبتكم تاع ندخلو من الخرجه؟ مليحة. اليوم ما كان لا تدخل من الخرجه لا يديك لا يجيبك، ريح كي انت كي خاوتك تدخل مع خاوتك. بسم الله ما شاء الله. GLE 63 S 2017، ربي يبارك. قال لك هذايا واش يجي فيه؟ يجي فيه V8 biturbo، زوج les turbos، 585 عود، 585 chevaux. بسم الله ما شاء الله، 585 chevaux، وال couple 760 نيوتن. شريكي يتكابرا هنا هاكا يترفد يتكابرا. stock هذا اللي راه معنا اليوم، stock فيه برك les décatas، تسمى جابو السيد درنا له les décatas ودرنا له كيما قلت لكم VMAX، نحينا له ال VMAX ما كيقدر يمشي 300، اذا كاين طريق اللي تمشيه 300 يقدر يمشيها bien sûr في الالمان ماشي في الجزائر. Décata ونحينا له cold start ونحينا له ال VMAX. بسم الله ما شاء الله. نبداو ب la face avant تاع le magnifique GLE 63. هذا شيء ليك ما عندكش تهضر، façade agressive بزاف، مفتوحة لتحت، les entrées d'air كاع مفتوحين باش يبردوا الموتور، يبردوا les turbos، يبردوا كلش. بسم الله ما شاء الله. عندنا لهنايا AMG، logo مرسيدس، les phares. بسم الله ما شاء الله. احكي لي على حاجة، احكي لي على ال capot، ليك ال design تاع ال capot بيناتنا. اذا هذا ماشي agressif ما نعرفش، قولوا لي نتوما واش من طوموبيل agressive à part هادية. و la config هادي اللي راهي فيها full black، تسمى طوموبيل هادية كحلة وزاد مولاها دارلها ضربها ب shadow line complet كحل، ديكروماها كامل parce que لهنايا تجي كاع كروم. شوف لهنايا هذا تجي كروم، هنايا هذوك وين مرسيدس تجي chrome، les entrées de porte وكاع هيك يجيو chrome complet chrome. mais مولاها واش دار لها؟ ديكروماها كامل. بسم الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك. نروحو ال côté تاع ال véhicule هدايا. واش عندنا؟ عندنا une jante par 22. هادي normalement اذا ما رانيش غلط، واذا راني غلط قولوا لي les pros مرسيدس يقولوا لنا. هادي normalement c'est jante هادي تجي en option، فهمني. Étrier 6 pistons، disques perforés، ventilés، rainurés، كيما راك حاب فيه كاع les options كاع الواعرين فيه. بسم الله ما شاء الله. عندك marchepied لهنايا، هنا باش يعاودوا يفكروك كي تكون طالع بلي راك V8 biturbo، ما تاكسيليريش بزاف، رد بالك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Jantes l'arrière كيف كيف 22 pouces. في l'arrière واش عندنا؟ هاي واش عندنا في l'arrière؟ Les feux عندنا هنايا GLE 63 S، les quatre sorties. Bon، هادوما c'est des fausses sorties، ماشي vraies sorties. كي تجي تشوف هنايا هاي الداخل، فهمني، الداخل اللي كاين ال sortie تاعها. عندنا boule d'attelage، coffre électrique، هاي لك وين تفتح من تحت، هبز زيت يطلع ال coffre، تعاود تهبز لا يعاود يهبط. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. عندنا لهنايا ال béquet هدايا d'origine، هاوليك الشي جاي، بسم الله ما شاء الله. Marchepied، الله الله، ما عندكش واش تعيب فيه. Malgré انايا نميل شوية ال BM، mais هذا شريكي. صح، نروحوا لل intérieur تاع ال véhicule. نبداو ب la portière. عندنا لهنايا finition carbone، عندنا في طوموبيل هادية sono complet Harman Kardon. هنايا تاع les vitres، هنايا تاع ال siège باش تريقلي ال siège تاعك، تطلعو تهبطو تدنيه وكاع، poignée تغلق وتفتح. هنايا عندك تاع ال coffre، كي تحبز عليها هاي ليك وش يصير، يطلع، فهمني. نروحو نهبطوه هنايا. صح، هنا واش عندنا؟ عندنا هذه ال deuxième تاع ال boule d'attelage باش تدخلها ولا تعاود تخرجها. هنا عندنا تاع ال frein à main، تاع l'éclairage، sortie تاع climatisation. هنايا كيف كيف finition carbone. هنا شو الكربون وين تروح تصيبو، هنايا، هنا، هنا في l'arrière كيف كيف كاين كربون. وسيد مولاها واش زاد لها؟ زاد لها volant carbone، بصح وشنو في ال nouveau. بسم الله ما شاء الله، واعر ال volant واعر، الله يبارك. Carbone، cuir perforé، airbag بال cuir surpiqué شغل بال noir، ما شاء الله، ربي يبارك. المهم حاجة واحدة اخرى، اللي يحوس على فولونات هكايا يقدر يبعث لي في انستغرام، في la page soit يان بيرف اللي نبيع فيها la pièce، ولا في انستغرام تاعي انيس دي زد كارس، ون configurer le volant كيما يحب، سما sur mesure، 100% sur mesure تاعو برك، فهمني. نروحو ال cockpit. Bon، فيها تاع l'ancien. هنايا عندنا تاع ال kilométrage، تاع l'essence، température تاع liquide de refroidissement و tour-minute، واللي هي كيفكروك باللي راك دائما في AMG. والداخل اذا تشوف بالكربون، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نروحو، اصبر نطلع، بسم الله. نروحو لهنايا. لهنا واش عندنا؟ عندنا DVD. هنا عندنا tout ce qui باش تريقلي ال poste تاعك. صح، هنا عندنا siège chauffant وهنا siège ventilé، هذه l'option بعد نوريها لكم. Feu détresse هذايا، دائما ننسى اسمه، المهم كتبوا لكم لتحت، بصح دائما ننسى اسمه. هنا عندك باش تطفي les détecteurs تاوعك، ولا هنايا كيف كيف siège ventilé، siège chauffant تاع côté passager. هنا عندك la climatisation، هنا عندك rangement تاع les gobelets. وشنو l'option هذه اللي عجبتني فيه تانيك؟ شفت كي تحط gobelet، زعما نقولوا canette كوكا ولا المهم كاش حاجة باش تحب تخليها باردة، تعبز زوج خطرات تولي تبرد لك هنايا. ولا زعما نقولوا عندك قهوة ولا كاش حاب اتاي ولا تخليه سخون، كيف كيف تسمى هنايا شغل فريجيدير صغير، شايف، تحب تبردو ولا تحب تخليه يسخن لك ولا يبرد لك. نروحوا لهنا واش عندنا؟ صحيتو، هنايا عندنا مول المشاكل، l'ESP باش تطفي l'ESP تاعك. هنا باش تريغلي suspension تاعك، شغل la dureté تاعها، يا تكون يابسة بزاف ولا تكون طريه، تسمى عندك sport ولا sport plus. هنا عندك باش ترفدو وباش تهبطو. هنايا عندك باش تجيري les palettes تاعك، تسمى يا ترجعو manuel ولا تخليه في ال mode automatique. هنايا عندك les modes تاعك: individuel، confort، sport، sport plus، ولا هنايا snow تاع الثلج، هدايا تاع الثلج. ولا هنايا تاع مرسيدس، هاكو كاع تعرفوا هذه باش تريقلي بها ال DVD تاعك. نسبورتشو نديرو contact، بسم الله، هاي AMG deuxième contact. ايوا قاي شعلت. كيما قلت لكم لهنايا تقدروا تريغليو tout ce qui est véhicule، réglage dynamique، المهم كلش لهنايا يتريغلا، كاميرا 360 et cetera et cetera. بسم الله ما شاء الله. عبالي واش راكم تحوسوا دوكا، مور ما وريته لكم l'intérieur حابين تسمعوا الحس، نحطكم برا وتسمعوا. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. شريكي مع الاول كي جا ما كانش كاع يدير الحس هذايا، كان شغل حشمان ساكت، كي تاكسيليري ما تسمع والو، تسمع mais دوكا واحد الحس surtout كي يمشي تكذب شريكي. المهم دوكا نمونطيو GoPro ونخرجوا للطريق. هنا راهو في ال mode sport، شوف ال confort يهبط شوية بصح الحس انا pratiquement بان لي بقى كيف كيف. وشنو في ال confort شغل l'accélérateur ما يكونش sensible كيما في ال mode، في ال confort ما يكونش sensible كيما شوف تقيسو برك اغلط، بصح في ال confort non، فهمت؟ ولاو عاقل. مشتوش نتوما كيكون طالع، هايتو نطلعو لكم شنو لازم تهبطلو ال frein à main، تشوف هبطو frein à main، نغلقو الباب، ايوا راهو يطلع، او يطلع ولا راني نتخايل برك، راني نتخايل برك، اصبر طق، ويطلع ويطلع دوك يطلع، ايوا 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 ويطلع. سير كي يكون طالع حاجة واحدة اخرى. شنو انا je préfère كي يكون هابط، انا يعجبني كي يكون هابط لك هكا، كي يكون طالع بشيبه هكا وطالع كاع، normalement طالع كاع. صبرت نشوفو، ايوا هو طالع كاع، شوف بسم الله ما شاء الله. واعرة تاع GoPro ونخرجوا للطريق. يلا شنو هادي؟ انت غير ديرو sport plus واش يبدا يدير؟ يبدا يهبط. هاد ال mode هذا عجبني في اللي دايرينو لهنايا، هاي لك ها ال bouton تاعو، شفت كي تعبزا شوف هاكا تنحيها، كي تعاود تعبزا يعطيك كاع les informations تاع ال véhicule تاعك. لهنايا تاع la pédale، شوف راني ماكسيلي، راني مفريني كاع وكلش، هاي لك شحال راك مفريني، وكي تطلع تسمى كي تاكسيليري شحال راك تاكسيليري. ولا هنا عندك suspension تاعك شحال راهي، اذا راهي في ال un ما يطلع كاع كيما كانت من قبل، اذا راهي في ال zéro تسمى راهي في الوسط، اذا راهي في ال moins un تسمى هبطت كيما دوكا عاودت هبطت كاع وكلش. هنايا ال point هذاك تشوفه، هذا ال point هذا c'est la force G، تسمى répartition تاع ال poids كش راهي، قد ما يهبط تسمى قد ما هو مكابري، هذه ديها معلومة. المهم هنا عندك l'angle de braquage تاعك، تسمى شحال راك مبراكي، راك تشوف هذيك moins 42، كي تعاود تبراكي من هيكا يعاود يبراكي كيف كيف. وهادو هما صفوره، هادو هما اللي تشوف فيهم صفوره، هادو هما c'est تاع suspension. شفت كي تكون تمشي في حفره ولا تقول لك واش مروده ليه هابطة بزاف، شكون suspension اللي تخدم بزاف وهي رايحة. دوك كي نمونطي GoPro كي نطلعوا طلعه تاع دار ضياف تشوفوها. كيما قلت لكم قبيلات هاوليك les modes، هنايا عندك mode sport، هنايا عندك sport plus، هنا عندك confort، وهنا عندك individuel. individuel تقدر تموديفيها كيما تحب، تما كيفاش تروح لل suspension تحب زعما نقولوا ديرها confort، تحب ديرها sport، تحب ديرها sport plus. bon نخلو la config تاع موداها. هنا عندك la boîte، كيما هنا la boîte راهي في ال D، تسمى هي تجوز وحدها، تحب ديرها في ال manuel ديرها في ال manuel، خلوها في ال D. هنا عندك الموتور كيما هنايا راهو دايرو في ال S. Plus. شايف ما suspension confort. انا ها la config هادي شوية شويه، je préfère suspension في sport و شو moteur sport plus، معليش، بصح suspension sport و boîte je préfère manuelle. Vraiment نخلوها كيما راهي. نعاودو نخرجو نديرو ال mode الواعر. Bon، نديروها sport plus. هاي بارك فاما هابط، راهو في ال S plus، راهو واجد. بسم الله. شتا شو قلت لك مقبلات؟ صح، خلونا نخرجوا. صحيتو صحيتو. شو نطلع لهنا بالعاني باش تشوف كيفاش تخدم suspension. شوف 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 شوف، شتا شفت كيفاش راهي، شوي كي. Je suis pas pro Mercedes ou je suis pas fan beaucoup de les Mercedes، mais خو انا كي نطلع شو انا ما عنديش زعما كطونوبيل نعشق فيها، نحبهم كاع، mais خو واش راك حابني نقول لك، شغل واعرة، حس sensation de conduite دير لك واحد الصوالح ماشي normal. Club Sport، Club Sport. زعما كي صونيت لي وشنو عندي رونجير. ما تمسخرش يا اخو، ماكسيليري ما كاشف يا جدك. الله يبارك الله يبارك، حيرني بصح برك لي صونالي زعما ديرونجيتو. يا انت راك ديرونجيتنا ماشي انا ديرونجيتك. لهنا عندك l'affichage تاع AMG، توري لك température d'huile، توري لك température تاع liquide refroidissement، وتوري لك température تاع la boîte. صحاب les Mercedes نصيحة لوجه الله، les Mercedes fiables، ماشي fiables fiables، mais صاحبي respectez respecte، سمعني مليح، respectez le temps باش تسخن لك الطونوبيل. تسمى لهنا مرسيدس كي تكون باردة، هنايا الكتيبة تكون بارد، تكون قلت لك باردة، تكون زرقاء، تسمى الطونوبيل راهي باردة. Évitez ولا جبيد ولا عصير وكذا. كيما لهنا les températures راهم هايلين، تسمى température liquide refroidissement 93 degrés، تاع الزيت راهي 104 105 103، راك شايف، تسمى normal. و la boîte راهي 83 degrés، تسمى راهي bien شوي bien. يا خو شو نديرو برك في ال manuel واسمع اسمع. الله يبارك. يو عبك واش راني ناسي، راني ناسي حاجة لازم نحبس نمونطيهم. اي هو مشكلة صبرتو نافيغيو بلاصة، راني ناسي les plaques ما مونطيتهمش، ديماري direct capuchon. معليش دوك نحبس ليك نمونطيهم، كاين بلاصة شوية فارغة. صبرتو tunnel. سمحولنا يا جدك الله يبارك. نعاودو نرجعوها في صبرتو. بالك صاحبي، بالك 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 صاحي. راني جاي نمونطي les plaques ونولي. هاني وليت هاني وليت هاني وليت، مونطيتهم ça va 5 دقائق ما طولتش. Dédicace اللي كنت نمونطي فيهم وتحلب لي بلي كاين فيديو جديد. نقص من الجالي من هيك قال لي فيديو جديدة، خلو قريب. شوف شي تكابرا، اصبر باش تشوف برك. تبع هاد la boule، شوفها شوف. الله يبارك، ما شاء الله شريكي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربي يبارك لمولاها ويعطيه الصحة لي كيما يقولوا لي دار فينا confiance وخلاني ندير له vidéo. Bon يا لا ما نكذبش عليكم، mais مولاها ما يعرفني ما والو. شايف بعتو في dépannage ريقليناه له قدامنا، ما شاء الله. Ça fait plaisir، ça fait plaisir لي العباد يديروا فيك confiance ويبعثوا لك طوموبيلات هكا تريقليهم و à l'aise و bien. شايف يقول لك يا ودي الحاجة المليحه ديرها، الحاجة العيانه ما ديرهاش. مشي هذا الاول وان شاء الله مشي الاخر. ما شاء الله. دوكا retour au garage، نولو للكراج. L'équipe ما تنساوش تابونيو في انستغرام، سناب، تيك توك، فيسبوك. انستغرام يانيس دي زاد كارز، وكاين page واحدة اخرى دوك تخرج لكم لهنايا، page اللي نبيع فيها la pièce اسمها يان بيرف ويانيس دي زاد كارز، la page كاع راكم تعرفوها. و page فيسبوك اللي كان ex compte تاعي واسمه يانيس YA espace NIS. سناب شات اللي نبوبلي فيه daily تاعي تاع كل يوم، كيف كيف يانيس دي زاد كارز. مربوطين كيما قالوا الاخر، مربوطين كلش مربوط. وتيك توك. طيب بارك. كاين قفله برك وحده ما حبيتش نطفيها، اللي هي هذه اللي ما نطفيها انايا. طفات وحدها سبحان الله. علاه سبحان الله وحدها طفات. هذا مشكل، كيف هادي تطفى بلا ما نقول لها؟ ماشي هكا. Oui وين عندك xénon mais ما عندكش الحس. شد الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خولار ça fait plaisir، الحمد لله الحمد لله اللي عندي هاد la chance يعني نسي طوموبيلات كيما هادوما، parce que شغل واعرة شوية صاحبي، واعرة شوية واعرة سي طوموبيلات كيما هادوما وكاع. الحمد لله الحمد لله. واش رايكم نتوما فيه؟ ها واش رايكم نتوما فيه؟ زعما تقولوا لي عيان. زعما قلت لكم واش رايكم في الطوموبيل وقلتوا لي عيانه ولا. دايما يعجبوكم، الحمد لله كي دايما يعجبوكم. شوف le fait اللي تمشي به، شت اللي تمشي به بالعقل. اسمع اسمع اسمع، 8 اسطوانات هذوما كيفاش راهم دد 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 دد. الله يبارك. عباك اللي كاين بالك هو يشوف يقول لك هو يجبد فيه وكذا. شريكي مانيش نجبد خالص، مانيش نجبد كاع والو. توصل 4000 tours par minute نرفد رجلي. ياك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هيا روح روح نديرو لي تاع روحنا ونديرو لك لي تاع، parce que طوموبيل الله يبارك كبيرة، نحترمو لي تاع. كاينه حاجة يدارو ماركيتوها، شو l'essence وراهو في النص. كاين اللي حيسقسيني شحال ال plein تاعو. شو على حساب les calculs تاعي كان نقولوا في ال zéro، عمرت له 200,000 راح demi-plein، تسمى باش يطلع لك لهنايا يقول واحد 200 و قلت لك 200، واحد 420 430. Oui كولاك في الديازال. انت ديازال. الله يبارك ما شاء الله. راك شايف تما نقولوا واحد ال plein واحد 450 هكاك، ça dépend شحال يمشيك ال plein. هذا هو المشكل، شحال يمشيك ال plein. صبرتو نشوفو avion، maintenance، تاك تاك، assistance، خلينا منها، téléphone، audio، navigation، trajet، خلينا منو. صح، هنا يفكرك باللي راك في sport plus. يا على بالنا، يا على بالنا. صح، خليه واحد كيما راه.